Thank you تعلمت منك بلي حتى حاجه ما محال تعلمت منك من بنادم ما نطيق في ونرد باله وبلي ما كاين فرق بين نساء ورجال علمتيني كيف نميز بين الحرام والحلال وصيتيني ما نضحك شي على بنات الناس عملتي جهدك واكتر باش نتربى ولد الناس ربيتيني على الامان والصدق والاخلاص زرعتي في قلبي اللطف والرحمه والاحساس يلي كنشوف في كل شي يما واختي وصحابي يلي كنشوف في كل شي يا نسي وحبابي ياللي من يكون معذب وحدك اللي تحس بعذابي يا طاحت الصحه ديالك انت غير بسبابي كل شي قليل في حقك يا اعظم مراه في الكون حياتي بلا بيك مسلسه وما عندهاش اللون 19 عام في عمري وباقا صبره معايا رضي عليا وزيد رضي يا اللي كنشوف فيك مرايا قلبي كيحرقني ملي كتقول لي سمعني يا ولدي يا انا ما غندوملك لك شي نار غنموت ماشي بيدي ما نخافش عليك اصلا انتينا عندي مرضي لا يما ما تقولاش ما نقدرش نعيش بوحدي دي تمنيت الموت تديني قبل ما تديك انتينا تمنيتك ما تخليني يا الحنينة الله يبارك لي فيك يلي شحال دعيتي معايا الله يعاوني نحقق حلمك ونكمل القراية يلي تفيقني ديما ملي اللي كان نخفل يلي لجيت نشكرك ما عمري ما نكمل يلي ملي مات الوالد بوحدك هزيتي الحمل كنتي وبقى كتكافح وبجهدك كتعمل اسمح لي يما ويلا صوتي عليك تعال اسمح لي يما لا ما وصلتي شي حاجة خصك نوصل كان وعدك غنبقى نطيعك حياتي كاملة قادر نفديك بروحي وعمري نتخلى كلامك اللي كان كيزعجني هذا عرفت بقيمتو كلامك اللي حسبتو نقير حتى كبرت عاد فهمتو الحمدلله بردك من في الاسم مبلي كان قرا ديالي ومتسقي الله وكنصلي واخا وليت راجل قدامك كان كنبقى صغير وليتيني وربيتيني وكبرتيني وخيرك كثير يما وحدك اللي كتبغي غير الخير نقول ونزيد نقول وخيرك يبقى كثير رضاك عيكون هو مفتاح ديال نجاحي زمان يما حرب ورضاك هو سلاحي في الجنه باغي نطير يما رضاك هو جناحي عنكون مزيان في حياتي ارضي عليا وارتاحي عمري عليك نتفارق انا معاك غير تهنى نحلف لك بالخالق نحقق حلمك غير تسنى فرضك نكون غارق هذا ما كانت نتمنى وخيرك يبقى سابق يلي تحت رجلك الجنه